ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهارده اكله حلوه خالص وسهله واقتصاديه خالص وتدفي في الشتاء اللي احنا فيها دي. هنعمل مع بعض العدس بلونه الحلو ده، وحاطينه جنبيه مخلل عروس. يلا بينا نشوف هنعمل الطريقه ازاي. عندنا هنا 4 طماطمات وبصله وسط وجزره وربع كيلو عدس. هي دي المقادير بتاعتنا. هنحط العدس في بولة، هننجيه لو في اي حاجة. مش يا حبيبي، اكل سهل خالص، مش بتاخد معاك وقت خالص، بالظبط 10 دقايق تكون مخلصة، وكمان لو كملت ال10 دقايق. اكلة حلوة وكلها غذاء. نغسل العدس حلو خالص عشان يبقى مليان جير. اهم حاجة تغسل العدس حلو خالص. وعندنا هنا حلة على النار، نحط فيها شوية مية وهننزل بكمية العدس كلها. ما تنسيش تشترك في القناة وفعل الجرس ودوس لايك. وقطعنا ال4 طماطمات مكعبات صغيرة، اي تقطيع انت عايزاها. والبصلة قطعناها برضو صغير. وهنقطع الجزرة، غسلينها حلو ومقشرينها طبعا. هنقطعها زي ما انتوا شايفين كده. وهنسيب الاكل يغلي بقى حلو خالص. وبعد كده هنحط عليها الحياج بتاعها. هنحط ملح، معلقتين ملح صغيرة. ونحط معلقة كزبرة صغيرة. وهنحط معلقة كمون صغيرة. كل حاجة من معلقة صغيرة ملح، معلقتين صغيرين، ومعلقة كمون صغيرة، ومعلقة كزبرة صغيرة. هنقلبه كده حلو مع بعضه كله. وهنغطيه. اول ما يغلي هنحش الريمة اللي طلعت من عليه وهنسيبه بقى يستوي لغاية ما الجزر يستوي وكل حاجة تستوي فيه. ماشي يا حبايبي، زي ما انتوا شايفين كده مع بعض في الفيديو. اكلة سهلة خالص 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 فوق ما توقعي، مش بتاخد وقت نهائي. هنسيبه بقى يستوي كده براحته. اهم حاجة بس كل مادة تقلبيه عشان ما العدس ما بيلزق. كل مادة كده تقلبي فيه. هنسيبه يغلي كده على جنب. ونجهز بقى الطشة بتاعته. عندنا هنا صينية هنحط فيها شوية زيت. وعندنا بصلة وسط مقطعينها صغير. وهنقلبها حلو خالص لغاية ما البصلة بتاعتك يا دوبك تصفر. هنقعد نقلب كده في البصلة حلو. ما تنسيش تشتركي في القناة حبايبي، ودوسي فعل الجرس عشان القناة تكبر بيكم بسرعة حبايبي. هنقلبها كده بسرعة لغاية ما البصلة تصفر. وعندنا مجهزين جنبينا في الصين توم عشان هي اللي بتدي ريحة للأكل، وبريحته حلو. البصل والثوم حلو في الأكل. أنا على طول بحب أحط بصل وثوم في أي أكل، بتدي لها طعم حلو وريحة حلوة. فصين توم كده كبار حلوين. هنقلبها حلو كده لغاية ما التوم يا دوبك تطلع ريحة. وهنركنها على جنب لغاية ما العدس بتاعنا يستوي. احنا عم باك ما العدس بيستوي بنعمل الحاجة بتاعتنا. ماشي يا حبايبي، هي خلاص كده خلصت. هنركنها على جنب ونشوف العدس بتاعنا. أكلة سهلة وبسيطة. ناس كتيرة بتحب الأكل العدس والحاجات دي، وفي ناس مش بتحبها. اكتبولي في الكومنتات انتوا بتحبوها ولا لأ. واستنى طبعا الكومنتات بتاعتكم الحلوة. هنركن العدس كده على جنب، خلاص خلص. وهنشوف العدس بتاعنا. هو خلاص كده استوى. هنسيبه يبرد بس شوية عشان الخلاط بتاعنا ما يتكسرش. واول ما يبرد هنحطه في الخلاط نحصره. ماشي يا حبايبي.
جفنا عليه وهنسيبه يبرد. هنا بعد ما برد خلاص بوريهولكوا، شايفين قوامه حلو ازاي وتقيل مش خفيف. اما حاجه خلي الاكل بتاعك تقيل، ما تخلوش خفيف. لما بتخليه خفيف وبلوش طعم. كل ما الاكل بتاعك بقوامه تقيل وبطعمه حلو. في ناس كتيره بتحب تعمل الاكل خفيف يكونه زي الميه كده. حطينا الكميه كلها في الخلاط وعصرناها حلو. وادينا هنزل نبيها في الحله. هنولع عليها النار تاني تغلي حلو. كل ما بتغلي لون العدس بتاعنا بيغمج. هو الوقت لونه مش فاتح، مش عامل جوي، مش لونه الاصفر الحلو. اول ما هيغلي لونه هيغمج وبحلو. ونزلنا هنا بالطشه بتاعتنا بالبصل والثوم بتاعنا عشان يدي طعم حلو كده للعدس. طريقة سهلة وبسيطة، تقدر في اي وقت تعمليها. شايفين اول ما غلى لونه عمل ازاي؟ لونه بقى عامل زي اللون البرتقاني كده الحلو. هنقدم بعد كده الاكل بتاعنا. عملنا اكل سهل وبسيط، عملنا العدس وعملت جنبه عروس مخلل وشوية بصل وشوية زيتون واكلة زي العسل. وبعمل لكم الفيديو بتاع العروس المخلل مرة تاني. شايفين العروس بتاعنا حلو ازاي وزيتون وبصل. يلا ما تنسيش تشتركوا في القناة وفعل الجرس. نشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة حبايبي.